السلام عليكم ورحمة الله. بخصوص الأشخاص اللي كيسولوني على القرض الاستهلاكي، كيفاش ندير الأجل الاسترحامي أو الاستعطافي أو لا الإمهال القضائي إلى خرجت من الخدمة. مثلا خرجني المشغل ديالي من الخدمة، وكيفاش ندير باش نوقف داك القرض الاستهلاكي حتى نلقى خدمة. فكتمشي دير واحد الطلب، مقال افتتاحي لرئيس المحكمة لأنه كيختص بالأمور الاستعجالية. فكتسنى الأمر ديال رئيس المحكمة باش يصدر هذا الامهال القضائي حتى تلقى خدمه عاد يمكن لك تستلف هذاك القرض الاستهلاكي. طبعا هذا الشيء كيكون الى انت خرجتي ماشي بالخطر ديالك، اما الا قدمتي استقاله فهذا الشيء ما عندك الحق تستافد منه.